دريس خويا، دوينا على Coupe d'Afrique، الاحساس ديالك ولا sensation ديالك مني عرفتي راسك بطل افريقيا وتوجتي بلقب بطل بكاس الامم الافريقيه. صباح الخير خويا، الحمد لله، السلام عليكم خويا. الاحساس والفرحه اللي كبيرة بزاف، خصوصا ان هذا الكاس غالي على قلب المغاربة كاملين، والفرحه اللي كبيرة ان فرحنا سيدنا الله ينصرو وصيفط لينا رسالة وهنأنا، الله يطول لنا في عمره اخويا. امين آمين. الحمد لله. الحمد لله، bien sûr، اول génération كتربح هاد la Coupe d'Afrique، اداء ونتيجه. منتخب كان قوي دفاعيا، bien sûr استقبلنا هدف واحد tout au long de la compétition، كان كاقوى دفاع في هذه المجموعه، والفضل bien sûr كيرجع toute l'équipe mais surtout la défense ديال المنتخب الوطني المغربي. دوينا على التتويج باللقب ديال كاس الامم الافريقيه. بغيت نسولك également خويا دريس، آه بعد الاحساس ديالك، واش واحد النهار ملي كنتي صغير، ودريس ملي كان صغير، واش كنتي كتحلم ولا كنتي كتشوف راسك واحد النهار بطل افريقيا؟ خصوصا واش كنتي كتحلم بان واحد يجي واحد النهار اللي غتولي المغاربة كاملين كيعرفوك، المغاربة كيشجعوك، المغاربة كيساندوك، والمغاربة كيذكروك بالاسم، ها هو دريس ايت الشيخ، الله دريس لاعب titulaire اليوم الدراري؟ واش كنتي كتحلم بهذا النهار فاش كنتي صغير؟ هذا اخويا حلم اي طفل، حلم اي طفل عنده هواية كره، يلعب كره ويحترف ويمثل المغرب، المنتخب الوطني، ويكون معروف في بلاده. والحمد لله ربي كتب لي نحقق الحلم ديالي فات الدعم ديال العائلة ديالي والاساتذه ديالي والمركز شيبو اللي كنشكرهم بزاف، اللي وقفوا معايا في المهمات الصعبه، والحمد لله اخويا. الحمد لله، الحمد لله. واخا ناخذ question ديال عز الدين. عز الدين. oui، انا bon بغيت نشكر هذا الوليد هذا اللي دار هذا بعدا ربح هاد la Coupe d'Afrique. انا اللي بغيت نقول له هذه راهي غير البدايه، عاد بدا، فهمتيني، ال début، وتنتمنى له يكون كما تيقولوا راسو فوق كتافو، ويكون عارف راسو شنو باغي يدير. المهنة ديال كره القدم واحد المهنة اللي صعيبة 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 بزاف، وتنتمنى له انا باش يبقى مستمر في هذا الشيء، وراه كل نهار خصو يخدم، كل نهار كل نهار كل نهار. راه شوف، انا غير باش نقول له واحد الحاجه، راه شحال من واحد تيحلم يولي كويري محترف ويلعب مع الفراقي الكبار، وراه على 30,000 تلقى واحد 10 اللي تيوصلوا. انا نتمنى له، وعنده الموهبات باش يوصل ان شاء الله. ان شاء الله، باذن الله. نتمنى له باش يبقى مقابل خدمته ديال لا القراية ولا الخدمة ديال الكره، ويدير عقله كله مع الكره، الا بغى يولي محترف ان شاء الله ويكون محترف كبير. ان شاء الله. هادشي اللي بغيت نقول له. واخا عبد الملك. سي دريس، تبارك الله عليك، bonne continuation. انا عندي واحد القضية اللي غادي نقولها لك، انك قلتي قبيلة الحمد لله وصلت. شوف، دائما دير راسك باقي ما وصلتيش، و les pieds ديالك دائما au sol، ها ديما يكونوا au sol، يعني فهمتي؟ هذه نصيحة نوجهها لك، ولكن دائما استشاره تكون مع الوالدين ديالك و même temps مع الناس اللي فتحوا لك الباب. justement، الناس اللي فتحوا لي الباب واللي احتضنوا هما l'académie ديال شيبو. voilà. ما تنسول حتى دريس، تفضل. باقي ما ساليت. تفضل تفضل. تدير لي بحال مسكوتات ها. يلا زيد زيد زيد، ما عندناش. انت تلفتي لنا الفكرة اللي بغينا نقول لك، والله الا بالله. شوف، احتضنوك. احتضنوك، هذوك اللي احتضنوك دائما الشوار معاهم. وواحد السؤال اللي بغيت نعطيك، واش هناك تكامليه؟ لان شفتك في واحد l'action هذه راه ما قالها لك حتى واحد، le moment اللي اللاعب اللي تيلعب حداك تقصح في اخر الدقائق، واحد الوقيته شديتي راسك على الخروج ديالو. واش هناك تكامليه في هذاك l'axe central بينك وبينه؟ نعم، الدري اللي قريب ليا وكان داير un très bon match، دار معايا بزاف ديال الماتشات مزيانين، وفاش شفتو تقصح و فهمتي كيف ما كتشوفوا الدقائق الاخرى، وكان الدري اللي غيدخل بلاصتو كما كتعرفوا خصو يدخل نيشان في ال rythme ديال الماتش. وكان الماتش عندنا شوية صعيب، وانا فهمتي درت ديك ردة الفعل حيت برافو عليك. كان برافو عليك. كان داير très bon match، والدري اللي غيدخل تندخلوه في الماتش حتى هو يدخل بالزربه معنا في الماتش. وهذا الشيء اللي كاين. برافو عليك. طيب، انا بغيت نسولك على نكدو على الاحتضان، bien sûr فضل كبير كيرجع l'académie ديال شيبو دريس اللي اللي نقبوا عليك واكتشفوك وانت باقي صغير وجابوك ودخلوك le centre. بغيت نعرف غير زعما à quel âge، فوقاش جيتي l'académie، واش vraiment l'académie شيبو كان عندها un rôle باش نشوفوا اليوم دريس ايت الشيخ champion d'Afrique مع l'équipe nationale؟ خويا، انا كاي طفل بديت بحال اي طفل مغربي، بديت كنت كنلعب في الاصدقاء اللي امنوا بيا هما العائلة ديالي. خصوصا اطور ديال المركز شيبو. من تما بدا المسار ديالي. كنا درنا un match amical في l'académie شيبو، وكان تواصل معايا سي محمد شيبو اللي كنشكرو بزاف. كان تواصل معايا وقال لي ان شاء الله من بداية العام تبدا معنا ان شاء الله. وكان شعور زوين صراحه، كان اول مرة غادي نخرج من الدار. كان شعور زوين صراحه. oui، d'ailleurs ملي دويتي على جمعية ديال رجاء بوفكران، نذكروا بانه نهار الخميس ان شاء الله الجمعية غادي يكرموك ويكرموا اللاعب المنتخب المغربي سي ادريس ان شاء الله. الشيخ ان شاء الله. تحية كبيرة رئيس الجمعية سي خالد ازدك اللي خدا l'initiative انه يدير تكريم اللاعب شاب كادريس ايت الشيخ. bien sûr l'académie شيبو اللي كان عندها le rôle انه سي ادريس ايت الشيخ يوصل اليوم لما وصل اليه. bien sûr après l'académie، après le titre، le sacre والفوز بكاس امم افريقيا، فالباب ان اصبح مفتوح امام فار او امام دريس ايت الشيخ باش يلعب لاعتى الانديه، surtout انه سمعنا انه كاين des scouts، bien sûr des scouts اللي كانوا حاضرين باش يراقبوا دريس ايت الشيخ. انا السؤال اللي عندي دريس، بالنسبة لك شنو فريق مثلا، فريق لا المحلي ولا العالمي، اللي تحلم انك تلعب فيه un jour؟ بالنسبة لي انا للفرق المحلية كنحترم جميع الفرق الصراحه، وبالنسبة لي الفريق الاحلام اللي كنتمنى ان شاء الله نلعب فيه هو مانشستر سيتي ان شاء الله. مانشستر. مانشستر. مانشستر سيتي ان شاء الله. d'accord، مانشستر سيتي. زوينه. Oui، وفي البطولة الا عطيناك اختيار، قلنا لك عندك une carte blanche تسيني في اي فرقه، اي فرقه تمشي لها؟ وراه باينه. شنو باينه؟ راه باينه. راه باينة الرجاء. الرجاء راه باينه، راه قال لك الرجاء. لا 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 خويا، انا كل احترامات ديال الرجاء، ولكن انا ودادي من الصغر. d'accord، ودادي، d'accord. لا، حيت عرفتي علاش قلت لك الرجاء انايا؟ حيت فاش ماركيتي البيت، الاحتفالية درتي ديال بدر، كلشي ربطها بالرجاء. لا لا، انا خويا كل احتراماتي لجميع الفرق، mais انا ودادي، العائلة ديالي كاملة وداديه والحمد لله. الحمد لله. تبغي تلعب في الوداد واحد النهار؟ الحمد ان شاء الله، ان شاء الله، علاش لا؟ mais انا كنحترم الوداد، mais ان شاء الله. لا، من بعد تلعب في السيتي. آه، ان شاء الله. حتى المورا السيتي ان شاء الله. وصل السيتي بعدا وان شاء الله عاوتاني عزتي ان شاء الله. oui عزتي خويا. ان شاء الله. سي دريس، من ناحية القرايه، فين راك دابا؟ كان niveau في القرايه؟ دابا عندي اخويا quatrième، ما قريتش 2 ans، ما قريت 2 ans حيت كنت كنتقاد مع كنت عاد جيت من l'académie، كنت عاد جيت l'académie ديال تشيبو. كانوا عندي، فهمتي، كانت صعوبة باش نقنع مالين الدار باش نمشي l'académie. كانوا مالين الدار، خوتي اللي ما كانوش باغيين نمشي. كانت اول مرة غادي نخرج ما صعيبة شويه، قاصحة على مالين الدار. كيفاش oui، حيت خرجت شوية صغير، خرجت ما عندي 13 عام هكا. وداك الشيء باش قنعتهم الحمد لله، وقنعهم السي محمد شيبو اللي كنشكرو بزاف، والسي يوسف شيبو والسي ياسين شيبو اللي قنعوه وهضروا مع مالين الدار والحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. شي جاب الفوي ديالو. انت اللي باغي تمشي لمانشستر سيتي. شتي في هذا السن هذا ديال 16 عام اللي عندك، العقل تيكون مفتح، وهذه هي الوقيته باش تتعلم اللغات. ودابا ديك تيك توك وديك الشيء نقص منه شي شوية الا كنت تشوفوا، ودير شوية الانجليزيه. تعلم اولدي الانجليزية وتعلم السبليونيه الا قدرتي، ما الفرنساويه راك سمعت تهضر بها وديك الشيء، les langues، باش تمشي تما، باش تمشي مع غوارديولا تلقى تفهم كلشي في دقه واحده، فهمتيني؟ ان شاء الله. ماشي. ضروري ضروري. ضروري. ضروري خويا، ضروري. ادريس، سولتك على الفريق، بغيت نسولك الان شكون هو القدوة ديالك؟ شكون اللي كتحلم تولي بحاله؟ انا خويا صراحة دراري معايا كيقولوا لي نيف، نيف زعما الشباب oui، mais انا القدوة ديالي هو لاعب ويليام صليبا. صليبا، d'accord. هي ادريس. اختيار موفق. هي ادريس، هي انا جيت فيها فاش قلت لك نايف أكرد. انا صحابي كيقولوا لي نايف وحيت العسريه Oui، نقية d'ailleurs، زوينة عسريه نقية اخويا، الله يسخر لك والله يسهل الامور. الله يبعد منك من شر ما خلق. امين يا رب العالمين. هادشي نتمناو. شكرا. نتمناو لك حظ موفق. اندريس، بغيت نسولك واحد السؤال ما يقدر يكون émotionnel. لا، مرحبا. الوالد الله يرحمه عطى جهدو pour la famille، لا انت لا خوتك. الا قلت لك شنو تقدر تقول للوالد ديالك الله يرحمه اليوم الا كان كيسمعك، شنو ال message اللي تقدر توصل ليه؟ لا، الله يرحمه، ما نقدرش نهضر في هذا الموضوع حيت كان الوالد قريب ليا بزاف، وانا كنت ما حيت انا كنت باغي نحقق الحلم ديالي باش كنت غادي نعاونو وكنت باغي نذوقهم فلوسي. انت دابا غادي تذوقهم من، شوف، انت دابا غادي تذوقهم من فلوسك. حاجة وحده، غادي تكثر الصدقات. تهلا في الوالدة وتهلا في خوتك، هذاك هو. الوالد غيكون فخور بك، يكون fier de toi اخويا. كنا حنا كامل كمغاربه فخورين بك اخويا. سي دريس. الله يحفظك اخويا. Dernière question. Oui، dernière question، oui. سمعنا بان جاو بزاف ديال les agents، بزاف ديال les scouts. واش اتصلوا بك شي وحدين بعدا؟ واش عندك بعدا شي وحدين جاو تيسقسيو عليك، بغاو تجي لعندهم، ما شي حاجه؟ Oui، mais انا عندي ال président ديالي اللي شحال الوالد ديالي، سي محمد شيبو. اللي هو اللي عندي السؤال، واش جاو عند شيبو بزاف ديال الناس تيطلبوه عليك؟ هو اللي مكلف من الناحية ديال هذا الشيء. انا حيت كنت في la coupe ما دواش معايا في هذا الشيء، mais ان شاء الله يكون خير ان شاء الله. لا، très bien. الانسان ما يتسرعش، دائما العائله حداك، ياك؟ والسي محمد شيبو راه لعب الكره وعارف حق الكويريه، يعني une famille، لا يوسف لا السي محمد تيبغيو الخير، دائما تيبغيو الخير لهاد الشباب هادو اللي مطلعينهم دابا حاليا. وعندك راه تيكسروا الصحاب بزاف، دابا يوليو صحاب بزاف. حلي راسك. Bon دريس، الله يسهل عليك اخويا، الله يسهل الامور. شكرا. والله يوفقك في la carrière ديالك اخويا، والله يرضي عليك، وحنا مغاربة كاملين راضيين عليك اخويا، ونتمنوا لك ان شاء الله الخير ونشوفك في اكبر الانديه، وان شاء الله pourquoi pas توصل le rêve ديالك وتحمل قميص ديال مانشستر سيتي. غادي نكونوا فخورين جدا انه نشوفوك تمثل المنتخب الاول. لاعب دريس ايت الشيخ، لاعب مانشستر سيتي، يستدعى المنتخب الوطني المغربي في des coupes du monde، des coupes d'Afrique، وتحمل les titres ان شاء الله وتدوز ويبقى الاسم ديالك راسخ كمجموعة من الاسماء وكمجموعه اللاعبين اللي حملوا القميص. À titre d'exemple شيبو، اللي حتى واحد ما غينسى شيبو في l'équipe nationale، حتى واحد ما غينسى نور الدين نيبت في l'équipe nationale، حتى واحد ما غينسى زياش في l'équipe nationale، وان شاء الله في المستقبل حتى واحد ما غينسى ايت الشيخ في المنتخب الوطني المغربي. الله يسهل عليك ونتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير، نتلاقاو ان شاء الله ملي تسيني. وبعد من رفاق السوء. Bien sûr. Merci beaucoup encore une fois سي دريس ايت الشيخ، الله يخطيك اخويا، et un grand merci. تبارك الله عليك. الله يحفظك ليا اخويا، الله يخطيك، ميرسي اخويا. Un grand merci كذلك محمد شيبو اللي كان جسر التواصل bien sûr مع سي دريس، ونتمنوا حظ موفق l'académie شيبو bien sûr اللي نتجات لنا اليوم دريس ايت الشيخ، وان شاء الله pourquoi pas des ادريس ايت الشيخ ان شاء الله.